فيفا تختار ملف المغرب، اسبانيا، البرتغال كمرشح واحد لاحتضان كأس العالم، وهذا الاختيار اختيار اللجنة التنفيذية للفيفا، واختارت كما قلت المغرب، اسبانيا، البرتغال كمرشح واحد، كما باش يصير مع امريكا والمكسيك وشنو هي البلاد الاخرى؟ كندا عام 2030. donc باش تكون المغرب البلد العربي بعد قطر. التعليق انقسمت، فما اللي عرفت فرحان للمغرب وقال صح عليها المغرب، هذه نقله كبيرة لها، وفما اللي تاسف وقال شوفوا المغرب وين وصلت واحنا وين، هذوما البلدان اللي تخدم على روحها. ونوفى بالتعليق هذا: كان جات الدنيا دنيا راهو المغرب العربي هو اللي يستضيف كأس العالم، كان جينا خدمنا على رواحنا وحسنا من بلداننا. عندنا استادات يا ممكن هو قال لك كان خدمنا على رواحنا. احنا استاد رادس يحضر 2030 يظهر لي بعد ما تنظم، تعرف استاد المنزه، تعرف اميمه. سامحني، انا ما عطيتكش الكلمه، هذايا تعسف عليا. صحيح. donc انا عطيت الكلمة لحاتم بالحاج. هو معناها علاش ما تصيرش؟ خاطر المغرب والجزائر متعاركين، تونس والمغرب متنابزين، ما نكبروهاش. Juste ملاحظه، راي coupe du monde هذايا معناها ثلاثة بلدان، لكن فما ثلاثة ماتشوات. الاوروغواي. الاوروغواي والارجنتين. والارجنتين وذولي باراغواي. باراغواي باش يصيروا، خاطر فما مئوية ال coupe du monde، معناها ستة دول، ثلاثة قارات. لكن هذا انجاز bien sûr، والانجاز راهو مش كان على الستادات، راهو زاد النتائج نتاع المغرب في ال coupe du monde اللي فاتت معناها مهمين جدا، يعطيو مصداقيه، خاطر زاد كي الفيفا تنظم لك coupe du monde في بلاد ما حاجتهاش باش البلاد هذيك éliminée من ال poule الاولى. والحاجة جديده، راهو coupe du monde هذيك قداش فيها من فريق الناصر؟ 46. 46، معناها بطوله تخش عليها بطوله championnat. قداش بتدوم ذالي؟ مش شهر برك. En plus زاد معناها فما قواعد باش تتبدل، وشفنا البارح مثلا في ال Champions League وليت تتكلم الحكم تاخذ carton rouge، ما عاد فما قوانين تبدلت وقاعدين ينقصوا في النكهة تاع ال coupe du monde. ناصر. انا في بالي المغرب عندها مده تحضر للشيء هذا. المغرب حتى في وقت من الاوقات معناتها حتى من الناحية الرياضية وحتى من ناحية l'infrastructure، اليوم مش تحكي على كاس العالم وتنظيم، المغرب في وقت من الاوقات طلبت باش تنظم كاس العالم وحدها، اليوم ولات معناتها مع ثلاثة بلدان، معناتها حاجة مهمة يا اخوي. في اميمه، في الدنيا هذه وفي الحاجات كي من هكايا فما كان الخدمة توصل. اليوم راهو قطر باش عملت ال coupe du monde قبل 28 و30 سنه، الناس خطط باش تعمل coupe du monde. هذا تخطيط يا حاتم، مش هكاك ترقد وتقوم تقول حاب ننظم كاس العالم. عندهم الفلوس. مش حتى sur le plan معناتها footballistique ولا من الناحية الرياضية برك، لكن الامكانيات كبيرة لازمك تتحط ويكون dossier معناتها مهم وثقيل باش تنجم تاخذ كاس العالم. يا خويا اللي يخدم يستاهل، واحنا نفرحوا بالطبيعة كي باش يكون بلد شقيق المغرب انه ينظم كاس العالم، تحب ولا تكره هو شرف لنا احنا كعرب وكتوانسه. السؤال هون يا زيد، كنا ماشيين لقطر وبعد ما مشيناش، هاي تو هاي جارتنا وبجنبنا، زعما نمشيو؟ ان شاء الله يا خويا المغرب، ان شاء الله، والله ان شاء الله. نحن يقلبونا في زوز coupes du monde، روسيا وقطر. روسيا جانا متحيل وقتها وقطر ما كتبتش لنا غالب وقتها نحن تلفزه. بالحق ان شاء الله في المغرب نمشيو. المغرب ديالنا، ديالنا نمشيو. ان شاء الله نمشيو.